السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ مع بعض النهاردة ان شاء الله هقول لكم وصفة كده سهلة وبسيطة وكمان مفيدة جدا. هي لعلاج الكحة وتزيل البلغم وبتهدئ السعال يعني عند الأطفال أو الحوامل. طبعا احنا عارفين أي سيدة حامل بتبقى مش كل الأدوية بتقدر تاخدها طبعا عشان الجنين وكده. ف- فالوصفات الطبيعية طالما مش مؤذية للجنين بتكون طبعا مفيدة لها في الحالات ديت. هنبدأ نتكلم مع بعض عن الوصفة. هي الوصفة مكونة من مكونين أساسيين ومتوفرين تقريبا يعني في كل بيت، مش بنستغنى عنهم. هي العسل الأسود زي ما انتم شايفينه، وكمان الليمون، والليمون دايما موجود عندنا في البيت، والعسل الأسود برضو بيكون متواجد في معظم البيوت يعني. استمروا بقى معايا لنهاية الفيديو وشوفوا الوصفة وإن شاء الله تعجبكم، وإن شاء الله بإذن الله تستفيدوا منها. واللي عنده أي استفسارات أو أي مشاكل أو أي سيدة حامل عندها أي مشاكل برضو تكتب لي وأنا إن شاء الله هدور لها على الوصفة، أو لو عندي الوصفة هقول لها عليها وتستفيد منها بإذن الله، ويجعلني ربنا إن شاء الله سببا في شفائها يعني، وفي الإفادة اللي هتعود عليها بإذن الله. مبدئيا يا جماعة لازم نتكلم شوية عن فوائد العسل. العسل الأسود طبعا مفيد جدا، لأنه طبعا بيحتوي على نسبة عالية من الكالسيوم، كمان نسبة عالية جدا من الحديد، وده عنصرين مهمين جدا لأي سيدة حامل. يعني بغض النظر عن إنها عندها كحة يعني أو كده، لا هي كمان ممكن تواظب على معلقة العسل الأسود ده كل يوم، وإن شاء الله بإذن الله هتستفيد مش هيضرها. كمان العسل الأسود من مضادات الأكسدة، يعني بيقي كتير جدا من أمراض كتيرة جدا، منها وعلى رأسها طبعا السرطان. كمان هو بيعد من المضادات الحيوية اللي بتزود المناعة، فطبعا بكده مفيد سواء للسيدة الحامل أو مفيد للأطفال. لو انتي عندك أطفال ممكن كمان تعطيهم منه. مفيد في حالات طبعا الحالة اللي احنا بنتكلم عنها طبعا حالات البرد والنزلات الشعبية، وكمان بيحافظ على صحة الرئتين، بيعالج الكحة وبيزيل البلغم، بيهدئ السعال. يعني مفيد جدا وليه أهمية كبيرة جدا. طيب بالنسبة بقى للسيدة الحامل ما ينفعش طبعا تاخده على الريق، لأن طبعا في ناس بتاخد العسل الأسود والليمون ده على الريق. فمش هينفع بالنسبة للسيدة الحامل، لأن هي بيكون عندها أصلا اضطرابات في الجهاز الهضمي، سواء هي كان عندها الترجيع أو تقول في المعدة أو الحاجات ده، طبعا مش هتنفع تاخده على الريق، عشان كمان ده هيزود التهابات المعدة عندها، هيزود من الحموضة الموجودة في المعدة، لأن الليمون طبعا احنا عارفين ان هو من المواد عالية الحموضة. فعشان كده هي تتجنب تاخده على الريق او قبل تناول اكل او كده، عشان تتجنب المعلومة، تتجنب المشكلة دي. طب ازاي بقى تستخدمه السيدة الحامل؟ بعد الفطار مثلا هتبدأ تجيب معلقتين من العسل الأسود، هتعصر عليهم نص ليمونة، وهتبدأ تتناولهم كده بعد الفطار. هيبدأ بعد يومين تلاحظ إن شاء الله بإذن الله يعني تحسن شديد في حالتها. هتبدأ حالة السعال اللي عندها أو الكحة اللي عندها تبدأ تهدى، والبلغم كمان هتلاقيه ان هو بدأ يقل، لانه هو زي ما قلت لكم في نسبة مضاد حيوي، كمان في بيزود المناعة بتاعت الجسم زي ما اتكلمنا قبل كده، فكل ده طبعا بيفرق معاها. ويستحسن ان هي ما تتخلاش عن معلقة العسل ده، لان طبعا في مراحل تكون الجنين طبعا عارفين ان هو بيبقى محتاجة السيدة الحامل طبعا نسبة من الحديد، وكمان محتاجة الكالسيوم عشان الطفل، فمش هيضرها طبعا معلقة العسل لو أخدتها كل يوم. أما بالنسبة لو إضافة إليه الليمون دي في حالات البرد أو نزلات البرد أو الكحة أو ما شابه ذلك. يا رب النهاردة الفيديو يكون ذو أهمية وذو قيمة بالنسبة
للسيدات يعني، أو كمان لأي أم عندها طفل بيعاني من السعال. واستناكم بقى تكتبوا لي في الكومنتات زي ما اتفقنا مع بعض اي استفسارات، اي مشاكل، وان شاء الله هجيب لكم الوصفة الطبيعية اللي ان شاء الله تحل المشكلة. ومستنية منكم الدعاء، وما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب، واي حد يعجبه الفيديو يعني ما يبخلش عليا في اللايك بإذن الله. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه في رعاية الله وأمنه.